ها انتما كتشوفوا تبارك الله عليك كي داير الحوت. بحال تجمع على السكر. كما قلت لكم الفرشي، غديروا الفرشي، عمرها بالفرشي، اعطيهم يشربوا. جيعان المساكن. ها لا طلق الموتوف. انتما كتشوفوا كيفاش نصيدوا طرود النحل. طرود النحل كيفاش نصيدوهم؟ الصيد البري هكا شفتوهم كتشوفوا، كنديروا لهم فين يشربوا حدا المصياده ديالنا. المصياده ديالنا هما كيجيو. شفتوا النحل، انا كنستعمل هنا التمر. التمر اللي كنستعمل، كنشد التمر كنخلطو مزيان، كنحطو ليهم هنا، وكنعاود ثاني كندير الماء والسكر كيف كتشوفوا. هو هذا الماء والسكر كيف كتشوفوا. النحل كيجي بغزاره. شوفوا ها المصياده. المهم الا بغيتي تصيد النحل غتوجد فين ديرو بعدا الصندوق مزيان مؤهل، فيه الشمع، فيه كلشي، فيه المسائل ديالو مقاده، نقي ما فيه وسخ ان شاء الله. وتوكل على الله وغدير بحال هاد الطريقة هادي، غتحط لهم فين يشربوا. راه النحل مباشرة كيشم الريحة ديال العسل ولا بحال التمر، بحال شي ريحه، بحال المهم شي حاجة زوينة. راه كيمشي كيعلم وحدين اخرين كيجيو 10 شوية كيوليو 20 40 60 80 100 حتى كيولي هنا مقجج بالنحل بحال هنا كتشوفوها. ها انتم تبارك الله. شوف واحد المسياده هنا، ها هي كي درت ليها. هذه مسياده من الطراز الرفيع. هنا كاين الماء، كتشوفوا الحجر، خصكم ديروا بحال هكا الحجر، شوية ديال الربيع باش كيأثر الانتباه ديال النحل. وما تحاولوش ديروا الماء direct في الاناء، ديروا ليه الفرشي بحال هكا باش ما يطيحش فيه. ها هما كيشربوا. شو دابا النحل تبارك الله بغزاره هنا. ها المصيده الثانية حتى هي نفس سميتو. كنحط ليهم التمر وكيجي فين ما كان كيجي. الحمد لله. هذه الوقيته ديال الطرود شهر 4، هذه الوقيته هي اللي كيخرجوا دابا الطرود، شهر 4 شهر 5 شهر 3 على حسب المنطقة فين كاين انت. المهم كنتوكلوا على الله، كنديروا هاد الشيء اللي كاينوا كيديروا الاجداد ديالنا، حتى حنا كنديروا المصياده، كنوفر لهم الماكلة داكشي اللي كياكلوا. شفتوا النحل دابا هنا تبارك الله، راه يلاه حطيت التمر شموه في البلاصة جاو فين ما كانت شي لحله كتجي. ها نتوما ها بلاصة اللي كاين فيها انا فيها الربيع، كتشوفوا هنا تبارك الله الطبيعة. ونتمنوا ان شاء الله يكون عندنا النحل هنا، نصيدوا شي طرود شي 2 ولا 3. ها نتوما تشوفوا هنا الماء والسكر، النحل كيشتو النحل تبارك الله. شتو النحل بغزاره. ان شاء الله نصيدوا طرود النحل والعسل على حسابي، كلشي ياكل العسل تبارك الله. هذا الفيديو اللي بغى يصيد الطرود ديال النحل هذه هي الوقيته، يوجد راسو، يوجد الماكلة للنحل، البلاصة يولفوا فيها الماكلة. راه كيبقاو يجيو كل نهار غيجيوك، كل نهار يجيو ياكلوا. وديك الساعة وحدين كيعلموا وحدين، الا خرج شي طرد من شي صندوق ولا شي من شي غابه ولا شي من شي جرف ولا شي بلاصة، راه déjà كيجي لهنا نيشان مباشرة، كيجي لهاد المصيده ان شاء الله. نتوكلوا على الله ان شاء الله. كيف كتشوفوا النحل هنا بغزاره تبارك الله، كيجيو ياكلوا منها، كنديروا الخير كياكلوا منها، غنصيدوا ان شاء الله. ما حتى حاجة ما خاسره. وهنا الماء ديال الطيور حتى هو ما تنساوش، هنا الماء ديال الطيور خليو الماء الطيور فين يشربوا، ديما الماء ديال الطيور خليو فين يشربوا الطيور، فيه اجر صدقه جاريه، الله يجازيكم بخير. حنا هنا البلاصة اللي كنا فيها دابا راه تبارك الله فيها الورد، فيها كلشي كيسرح فيها النحل ان شاء الله، والله يجيب التيسير للجميع. المهم هاد ال plan هكا شتي ها كي درت ليها انا، شو داكشي زوين فاعل تارك نقي الحجر، النحلة ما تموتش، النحلة ما تطيحش فشي بلاصة وتموت، ندير ليها الاحتياطات ديالها باش ما تطيحش في الماء وتمشي. الله يجيب لكم التيسير، الله يسر الامور. هذه هي الطريقة باش غنصيد ان شاء الله.